مرحبا بكم في طريق البتروس. اليوم معنا علي عكروت غني على التعريف باش عملنا ديمونستراسيون على تبديل لي زانو والليغاتور وكيلكو استوس والماتيريال اللي لازم. هاي عندك انت علي. اوكي، مرحبا بكم. اول حاجه في الباتروس، في طريق الباتروس. اليوم باش نعملوا ليغاتور مع بعضنا باش نركبوا انانو. اول حاجه باش نبداو بها هو الماتريال اللي لازمنا. كيف ما تشوفوا اليوم جبنا لا ريزين فليكس كوت. سي لا ميور ريزين اللي تقعد ديما سوبل باش تنجم تتبع لاكسيون دو لا كان. جبنا دي بانسو ا ريزين بيان سور، هذوما ما يخليوش الشعر يقعد في الريزينه كي نعملوا لابليكاسيون تاعها. عندنا كيلكو فيل دو ليغاتور. اليوم خدينا دي كولور فلاشي، حبينا باش تظهر الكولور وتبدا واضحه الليغاتور نتاعنا. خدينا دو كولور. مع هذاك عندنا كيلكو زوتي اللي هما نستحقهم. وهي اول حاجه عندنا لهنا اون لام يلزمها تبدا ماضيه بالكدا جديده، معناها بور توت نوفيل يوتيليزاسيون. مقص، ان بريكي. عندنا اليوم زاده كيف دو لا كول اشو. لا كول اشو هذه اللي باش نستعملوها من الاول باش نحطوا لانو على البلانك، باش نستعملوا الكول اشو باش نجموا نغيروا البوزيسيونمون دي زانو باش نلقاو لا بون نقولوا نحنا ديريكسيون دي زانو. توا باش ناخذوا لانو نتاعنا اللي باش نبدلوه. باش نبداو اول حاجه باش نحيو لانو من بلاصتو ونعاودو نركبوه. باش نحيو الريزين يلزمنا نسخنوها. توا باش نحيو لونسيان ليغاتور كيف ما تشوفوا، تبعوها بالسياسه. ديجا لو فات لي حرقناه نحنا شويه سخناها كالريزين هذيك ولات سوبل اكثر، في ساعه تتنحى. اي فوالا هاكا نحينا توا لهنا. تعداو البارتي الاخرى نتاع لانو. سخنوا لا ريزين مش برشا بيان سور كالعادة. نجيو في اخر لانو ونعملو غرز صغير لك الخيوط ونحيوهم كالعادة. نتبعوها واحدة واحدة. تو في ساعة تتنحى. سايي سي في لانو نحى. نجيو لهنا البلاصة القديمة وننظفوها، ما تحشموش شوية بضوافركم، متخافوش عليها ميصير لا شي. لا ريزين هذيك ديجا نحنا حرقناها، تولي ساهل تنحيتها كيف ما تشوفوا. اذا حتى صابت شوية مش مشكل، نسخنوها مرة اخرى تولي سوبل وسهلة في التنحية كيف ما تشوفوا. اي فوالا سي في، نظفناها البلاصة. توا خلطنا بعد ما نظفنا البلاصة اللي باش تصير عليها البوز نتاع لانو نتاعنا، نجيو لهنا نسخنو البات نتاع لانوات هذوما. كل بات نسخنوها وحدها. et on va appliquer de la colle à chaud. نحط عليها شوية كول اشو et ça باش ما نخليوش البلانك يمسو ديريكتومون الحديد. نعاودو نسخنوه لا كول اشو et on procède à la pose. لهنا نحاولو كيفاه نجيبوها قبل لانو الاخر، مش مشكلة حتى كان مجبناهاش صحيحة مش مشكل. لا كول اشو باش تعطينا بوسيبيليتي ان نعاودو نرجعوه في نفس البوزيسيون. الفو جوست نسخنوها شويه ونجمو نحركو لانو في البوزيسيون اللي نحبو عليها. لاستيوس لهنا
كيفاه نجيبوا لي زانو نتاعنا الكلهم مستويين؟ سهله برشا. نجيو في حيط ولا في بلاصه هكايا ونعملوا خط. الخط هذاك باش نبداو نغزروا لي زانو ونبداو نطلعوا في القصبه ونهبطوا حتى يكشي نلقاو لا بوزيسيون بارفيت نتاع لانو. كيف لانو نتاعنا توا هذا لازمو يرجع شويه لهنا، تري فاسيل افير. نجي لهنا نسخن لانو نتاعي شويه ونعوجو للبوزيسيون اللي نحب عليها انا. اي فوالا توا ولا عندنا لانو بيان اليني مع الاخرين. اون فوا كملنا هذايا ندخلو في ليتاب نتاع ليغاتور. اليوم اخترنا الفيجي هذايا، خيط فيجي في الفيغ بيستاش. توا لهنا لازمكم تقربوا لي شويه ونبداو لابليكاسيون. كيف باش نبداوها؟ نبداو نحطو الخيط نتاعنا ندورو هكايا، انسويت ندزو الخيط هذايا للقش نتاعنا. علاش؟ باش نجمو نحطو الخيط الاخر فوقو وهكايا نستويو لهنا بالكدا. اي اون كومونس نبداو. باش تعودها عليه سامحني هذايا. انهي منهم؟ هذه اللي تاب هذه عودها بالكدا باش يزيد يفهموها الجماعة. لهنا خدينا الخيط عديناه على القصبة نتاعنا، لهنا عديناه وباش نجيو ناخدو الخيط هذا وندزوه للقش ونبداو ندورو على الدغوات نتاعنا باش الخيط هذاك يتحسر. نبداو بسياسة بسياسة ندورو هو مستوي. يلزم لي سبيغ يكونوا مقابلين بعضهم. اي فوالا بسياسة بسياسة نحاول لهنا ديما نستوي الديبار نتاعي تو دوسمون، با ترو دو بريسيون على الخيط نتاعنا باش يقعد ديما فيه روح ما يبداش ميت. دوبلاش دوبلاش. اون فوا حسينا لهنا لي الخيط الاخر سي بدا يتشد كيف ما تشوفوا لهنا توا اون في بليزيور سبيغ عليه. باش نوقفو لهنا ونقصو الزيت اللي عندنا تري سامبل. نجيو لهنا نعملو ضربة صغيرة هكايا ونكملو لا ليغاتور نتاعنا. توجور لهنا كي نبداو ندورو في السبير نتاعنا حاولوا انو الخيط نتاعكم ما يبداش ماشي مستوي هكايا 90. لهنا باش نعمل ان بتي طونغل باش ينجموا لي سبير يبداو لاصقين لبعضهم كوريكتومون. ونبدا ندور بالسياسه كيف ما قلت، با ترو دو بريسيون على الخيط. كيف ما تشوفوا توا هاكا قاعدين يتبعوا في بعضهم. فوالا بدينا نقربوا للانو نتاعنا. اي فوالا خلطنا لهنا بسياسة بالسياسة نبداو ندورو en gardant toujours la même pression على الخيط. اي فوالا تعدينا. قاعدين توا نطلعو فوق الانو نتاعنا. اذا لقيت حاجة بعد شوية ميسالش عاود ارجع وعاود حط الخيط كم سا لي سبيغ الكل يبداو قراب لبعضهم مش بعاد. لهنا قربنا للاخر نتاع الانو نتاعنا. توا باش نحضرو رواحنا باش نوريكم لاستوس كيفاه نرجعو الخيط تحت الليغاتور اللي عملناها. اوكي توا لهنا خلطنا امي شومان كيف ما تشوفوا بالضبط. لهنا الليغاتور يلزمها تقف ابوبخي لهنا قبل لانو بشويه. واضح؟ توا باش ناخدو طرف خيط هذا مخدوم حضرناه نحنا لهنا بوك العاديه طرف خيط باش نحطو توا فوق الليغاتور نتاعي هكا ونعدي عليه الخيط اللي خدمنا به الليغاتور نتاعنا. كيف ما تشوفوا واحدة واحدة هاكا تعدى فوقو توا. هذيك من بعد باش يعاوننا باش نسكرو الليغاتور نتاعنا. كي نعاودو ديما نثبتو لهنا
بريسيون مش قوية برشا باش يخلينا من بعد كيفاه نغطيو حتى كان فما ديزيسباس قاعدو ما بين الخيوط نجمو نخبيوهم. الوغ لهنا بدينا نقربو لاخر الليغاتور اي فوالا كيف ما تشوفوا لهنا انظر فين وقفنا بالضبط. هذاك الاخر نتاع الليغاتور نتاعنا. توا باش ناخدو الخيط نشدو لهنا نقدرنا في الليغاتور نتاعنا وباش نقصو الخيط. توا الخيط هذاك اللي قسمناه باش نعديوه في البوكل نتاعنا ونجبدو كيف ما تشوفوا. توا هاكا الخيط باش يتعدى تحت الليغاتور نتاعنا سي في. توا لهنا باش نحاول نستوي شويه الليغاتور نتاعي، ولهنا باش نوريكم لاستيوس كيف تقصوا الخيط من غير ما يخليك الشعر خارج اللي هو من بعد بالريزين يقعد ظاهر برشا. نجي لهنا نجبد الخيط هذايا التالي كيف ما تشوفوا عملنا بلاصه لهنا فارغه وهذيك هي اللي باش نقصوا منها الخيط نتاعنا. ونجيو لهنا ونقصوا اي فوالا سي في. قص الخيط ما خلاناش الشعر لهنا. وتوا باش نرجع بالسياسه بالسياسه اي سي في. توا خلطنا الاخر الليغاتور ولهنا توا كيفاه نرجعوها اوموجين حتى كان فما دي سبيغ هكا خليناهم ظاهرين ولا حاجه نغطيوهم تو سامبلومون. باش ناخد لهنا الباكيت نتاع البانسو نتاعي باش نعدي عليها هكا فيو لي نحنا قبيليكا قلنا ما نخليوش طونسيون كبيره طونسيون صغيره. توا سا مو دون لا بوسيبيليتي باش نرجع الليغاتور هذيك كلها اوموجين ما عادش يتشاف شيء اي فوالا سي في. توا مريقله نشوفوا لهنا حتى كان عندنا زيادات هكا نزيدو نحسناهم. اذا لا قدر الله مثلا قعد لك شويه شعر مش مشكل تنجم تقتلهم بشويه نار تشعل شويه نار وتنحيهم لهنا اللي هي نظيفه باش نخليوها. ولهنا نحطو الواحد نتاعنا على البلانك كيف ما تشوفوا هاكا شديناهم. وتوا نبداو نعديو في الخيط نتاعنا فوق لا بوكل هذيك اللي عملناها كنا كريي اي فوالا حتى يكشي نخلطو للاخر نتاع البات نتاعنا صايي خلطنا. تمام نجيو لهنا نوقفو كير نشدو بصبعنا لهنا باش ما يتنحاش الليغاتور نتاعنا ونقصو الخيط. اون فوا سي في نعديوه في البوكل نتاعنا اي فوالا هاكا عديناه في البوكل. وتوا تو سامبلومون نجبدو الخيط نتاعنا هذاك لورانجي اي فوالا سي في كيف ما قلنا. فوالا لاستيوس توا كيفاه باش نقصو الخيط من غير ما يعمل شعر. ناخذ الخيط هذاك نخرجو نحاول كيفاه ندزو بالعكس هاكا باش نعمل بلاصة اللي هي منها نقص الخيط نتاعي اي فوالا سي في. اون فوا سي في باش نحاول نرجع بالسياسة لهنا حتى البلاصة هذيك اللي تقعد لهنا بعد بالبانسو نتاعي هاكا كيفاه نحيهم كل كان فما بلاصة ظاهرة اي فوالا. نحاولو حتى ننزلو عليها شوية هكايا باش نقتلوها باش معادش تولي ظاهرة اي فوالا سي في. رجعنا توا لهنا باش نخدمو لا ريزين نتاعنا لا ريزين اكريليك اللي هي من دار الفليكس كوتس. لهنا الريزين نتاعنا ديما نحاولو نخليوها سخونة شوية باش تكون الخدمة نتاعها أحسن. لهنا باش نسخن شوية الحقوق نتاعي هذوما بالراشو مش برشا جوست يلزمها تكون بلوز او موان نفس السخانة نتاع بدنا معناها سخونش برشا ما تكونش باردة مش ما تبداش برشا
ياسر. الوغ توا لهنا لابليكاسيون باش نستعملو لهنا الزرارق باش ناخدو بيهم دي كونتيتي معينين، يلزم نفس الكمية نتاع لا ريزين والدور سوسور يكونوا 50-50 لهنا. نبداو ناخدو لهنا الدور سوسور نتاعنا، بالطبيعة يلزم عندنا دو سورانغ لهنا، كل وحدة باش نستعملوها كيف لهنا تشوفوا مقمر انا لهنا الابيض وحده وهذايا الصفراء. سهل برشا. نجي لهنا وباش نجبد كمية بالنسبة للوتيليزاسيون لهنا نتاعنا باش ناخد 1 مليلتر. اي فوالا. باش نصب الريزين نتاعي لهنا. وتوا باش ناخدو لا ريزين كيف باش ناخدو لا ميم كونتيتي. باش نحط لهنا فوقها لا ريزين نسكرو لي بوط نتاعنا. سي بون. اون فوا سي في باش نجي لهنا وباش نحركهم. لهنا يلزمنا نخلطوهم بالكدا باش تولي نتاعنا الميلونج هذايا هوموجين يولي. تشوفوا لهنا الكولور تبدلت شويه بدات تبيض مش مشكله، وباش نشوفوا برشا دي بول دير في وسطو مش مشكله. هذاك الكل باش نحيوه من بعد. اون فوا عملناه هكايا وكملنا باش نخليوها شويه، نعطيو وقت لكل لي بول دير باش يخرجوا. اذا تحب نزربو ساهل برشا، ناخدو لهنا لاشو نتاعنا ونسخنوها. الميلانج نتاعنا هذاك نسخنوه شويه حتى تشوفوا ديريكتومون لي بول دير الكل فون ديسباريتر ويخرجوا. فوالا. وتوا باش نتعداو للبارتي فيرنيساج لهنا القصبة نتاعنا. اليوم باش نستعملو لا ماشين فوجي اللي هي لا بلو براتيك فيو اللي تاخد بلوزيور لهنا ديامتر دو كام. لهنا عندنا فاريابل ديامتر نتاع الماشين هذايا باش نحطها توا راكبة لهنا. فوالا. الالينيومون ما بين الزوز لازم يكون موجود. هذايا الانول نتاعنا اللي باش نخدموه. باش ناخدو لهنا بانسو نتاعنا بانسو اريزين نيميرو 3 بالنسبة للوتيليزاسيون نتاعنا اليوم، يا خاطر ما عندناش معناها بلاصة كبيرة باش تخدم، بلاصة صغيرة كيف ما تشوفوا. وباش نبداو في الابليكاسيون تاع لا ريزين نتاعنا. لهنا باش نخدم لا ماشين كيف ما تشوفوا بدات تدور توا avec une vitesse réduite. يعني بالنسبه للانسان كي فا ديبوتي في الحكايه هذيا في الغرام هذايا، لهنا من المستحسن نستعملوا ان سكوتش اللي هو موجود في الكنكيبي اللي هو تاع الدهن، ونعملوا معناها نحطوه لهنا باش تكون كيف تشوفوا. من نبعد شويه على الليغاتور كيف ديما نحاولوا نفس الاسباس اللي باش ناخدوه من هنا هو نفسه. اي فوالا سي في كيف ما تشوفوا خدمناهم بالزوز. تري سامبل افير. اوكي توا نخدمو لا ماشين نتاعنا باش نبداو نعملو في الابليكاسيون نتاع الريزين نتاعنا. الوغ لهنا كيف ما تشوفوا ما عادش برشا دي بول دير عندنا موجودين لهنا. ميسالش ناخدو بالزيت مش مشكلة، اون فا لابليكي على الليغاتور نتاعنا
من الاول نحطو في الوسط، كله نحطوه في الوسط هكايا، ومن بعد دوسمون نبداو اون ايتال معناها لا ريزين نتاعنا على الليغاتور اللي عملناها تو دوسمون. خذ وقتك كيف ما تشوفوا انا توا ماشي على الاحراف. طبيعة السكوتش هذاك باش يعاوني باش تجي لا ريزين نتاعي مستوية. نمشي للبارتي اللي من هنا نفس اللي عملتو من غادي باش نعملو سياسة بالسياسة باش توليو تمتريزيو. هذايا ما عادش تستحقوا لا سكوتش لا حتى شي. لهنا كل ما نخلط للبات نتاع لانو باش نحاول اني نعطيه بزايد. علاش؟ باش الفضا اللي ما بينات لانو والبلانك ما يبداش كبير ويبدا معبي باللاغيزين. كيف ما تشوفوا سي اون تران دو لابليكي تحت لانو اي فوالا سي في. ناخدو راحتنا لهنا مش مشكلة، حتى كان بلاصة أكثر من بلاصة لاغيزين بالدوران نتاعها هذايا باش تجي اوموجين كلها نفسو. كيف ما نشوفو لهنا عندنا دي بتيت بول دير لهنا باش نحيهم تو سامبلومون. ناخد ليرشو نتاعي كالعادة والا بريكي هاكا لي بول دير نتاعنا قاعدين يظهروا كيف يتنحى. وولات لهنا الكوش نتاع الريزين اللي عملناها تحسها اوموجين مزيانة. ونتعداو للبات الاخرى كالعادة. ناخد بزايد لهنا ريزين نحط في الوسط ديما نتاع الليغاتور. كالعادة نرجع توا بالشو باش نستعملو حتى تشوفوا اذا عندنا زايد اتاو يقطر ويهبط للوطا. لهنا هاكا لي بلدار توا هاكا بداو ينقصو اي او ميم طون الزايد توا هاكا باش تطيح قطرة سي بون. معناها راهي هذيكا الزايدة عاملة باش تبدل انو ولا باش تعمل ليغاتور بكولور جديدة على قصدك. فهمت كيف؟ هذا الكل غرام. اون فوا كملنا نجيو لهنا وباش نحيو السكوتش نتاعنا نحاولو كيفاه تو دوسمون نحيو فوالا. هكا تخرج لنا خدمتنا نظيفة على الاخر. سي في لهنا. اون فوا وصلنا لليتاب هذايا باش نخليو توا قصبتنا الدور ابوبخي بالنسبة للغيزين اللي انا نستعمل فيها تقعد 6 سوايع باش تولي بلوز او موان معناها الميكس نتاعنا يبدا معناها ما عادش ليكيد برشا يولي اكثر سوليد هكا تحسو. وبيان سور 72 اور باش كاريمون القصبة تشيح معناها نجمو نوليو نمسوها الريزين هذيك. بور لانستون تقعد هكاكا 6 اور تدور على الماكينة. اون فوا كملت نخليوها تشيح 48 اور. يعطيكم الصحة اللي تبعتونا اليوم. بالطبيعة الغرام هذايا لازمو ماتريال. الماتريال موجود. لا ماشين فوجي ديسپونيبل شي الباتروس. عندهم الخيوط ديال ليغاتور فوجي موجودين كيف كيف لي زانو الكل الانواع الكل من لامان للو رايدر كلهم موجودين. ومرحبا بكم ومرحبا بالغرام نتاعكم.